مرحبا، أنا سيسي، أنا حورية بحر وأسبح في هذا البحر الجميل، لكن أبد ما أطلع منه لأنه أني أهلي ما يقبلون أطلع من البحر. وجدو قال لي إذا تطلعين من البحر أنت راح تتحولين وراح تصيرين إنسانة، وأنا حورية بحر ومرتاحة بهذا البحر وأضوع للناس من بعيد. بس هواية مرات أفكر أقول أنا ليش محبوسة بالبحر؟ ليش ما أقدر أغير الحياة وأطلع وأصير مثل الناس وأفتر وأمشي؟ هواي مرات أفكر وأقول خليني أطلع، بس أقول لا أخاف إذا طلعت بعد أنلعن وبعد ما أقدر أرجع للبحر وأرجع حورية بحر. شنو أسوي يا ربي؟ ما أدري، محتارة أطلع لا. بس هذا المكان كلش حلو وأني لازم أطلع وأشوف. راح أحاول أطلع من البحر وأشوف شنو ممكن يصير. يا الله يا ربي، شنو هذا صار؟ شي غريب، أنا صارت عندي رجلينات وأقدر أحس بروحي وأقدر أفتر وأمشي. واو الحياة جميلة، واو ما هذه المدينة؟ صحيح متونسة، هاي الحياة الجميلة الحلوة. الله، وأخيرا قدرت أمشي مثل الناس وأتغير وأفتر. شقد حلو، أنا فرحانة هواي. واو الله، أرقص على راحتي. حلوة الحياة، بس أني تعبت وجعت هسه كلش جعت، ما جاي أقدر. شنو أسوي يا ربي؟ بطني قامت توجعني وفاتت 5 أيام وأني أفتر هنا بهذا المكان. خليني أرجع لمكاني، بلكي أرجع وأتحول وأرجع حورية بحر وأقدر آكل وأشرب على راحتي، لأنني حيل جوعانة هسه صرت. وين البحر؟ حتى البحر ضاع من يمي يا ربي، أريد ألقى البحر. أني تايهة وجوعانة وتعبانة. هذا البحر يا رب، وأرجع لحورية البحر القديمة. يا ربي أنا حزينة، شنو هاي الحياة يا رب؟ شنو هاي الحياة؟ أهلا، هلا بيك. إيش بيش تبكين؟ أني أبكي لأنه قصة غريبة صارت وياي، بس أنا متأكدة إذا سولفت لك قصتي ما راح تصدقيني أنتي. لا راح أصدقك. يعني أحكي لك عادي؟ إيه عادي. شوفي، أني بالحقيقة مو إنسانة، مو بشر، أني حورية بحر وكنت عايشة بهذا البحر الكبير الحلو. لكن من طلعت من البحر جدو قال لي لا تطلعين، بس أني ما سمعت كلامه وهاي غلطتي أني. وهسه من طلعت بعد ما أقدر، اتحولت ورجعت هيجي وصرت إنسانة، وإنساني جوعانة، لا أقدر آكل ولا أقدر أسوي أي شي. ليش؟ شنو السبب؟ أقول ليش، أنا هم حورية كنت بس أبكي دموعي تنزل وتتحول إلى فلوس. صدق تحكين هذا الشي؟ صدق لا تضحكين علي أنتي؟ صدق. لا ما أصدقك. لا هذا صدق. لا أنا حورية كنت. شكرا حبيبتي أنتي، شكرا على هاي المعلومة الجميلة. أنا أحبك هواي. خليني أجرب أبكي، بلكي تصير عندي فلوس. خليني أجرب. صارت عندي فلوس، واو هسه الحياة صارت كلش حلوة عندي، وأني أقدر أسوي كل شي بهاي الفلوس اللي عندي، وكل ما يخلصني فلوسي بس أبكي رأسا أقدر أسوي فلوس ثانية. خليني أصعد بهاي اللعبة. واو عندي فلوس هواية، أنا أقدر أعطي لأي واحد فلوس وأقدر كل شي أسوي بيها. واو هسه أروح، وأني جعت هواية وأني كل شوية أبدل أكل. طيب خليني أروح هسه وأدور لي أكل لذيذ، خليني أفتر. الله هذا السوبر ماركت يخبوه، خليني أفوت وهسه راح أشتري لي أكل جميل. مين أفوت منين؟ شنو هذا المكان الجميل الحلو؟ واو أفتر وأفوت. واو هياتي. الله جبس أخذ جبس. وشنو بعد أقدر أخذ؟ كل شي أكو هنا، بيتزا وكل شي. خليني أني تعبت والله اليوم، خليني أروح أدور لي بيت أقعد بيه. من
شنو هذا الشخص اللي دا يبكي؟ تبكي انت؟ أنا ما عندي فلوس، أرجوك ساعديني حالتي صعبة. خطير. زين وين أمك وأبوك أنت؟ أنا ما عندي أم ولا أب. ليش ما راحوا أهلك؟ أهلي راحوا وعافوني، ضعت منهم. خطير، أنت قهرتني عليك هواي. ما عليك، تعال وياي. أنت تنزل هاي المنطقة؟ لا أبد ما تندلها؟ أبد. يعني عادة مو عايش هنا وشلون ما تندلها؟ بس السوبر ماركت وضمن المحلات. زين تعال وياي، أخذني المكان مال ملابس إلا أشتري لك ملابس جديدة. تعال أوكي. تعال، وينك؟ أخذني يلا يلا. لسه. هذا شنو المكان؟ هذا محل عادي. هذا مال مجوهرات؟ إيه. واو. بس اوكي يلا وصلنا. وين محل الملابس؟ يعني اوكي يلا تعالوا اشتري كل شي تريده بدون لا تخاف. لا يعني وين دخلت؟ خلينا نروح محل الملابس. هيات محل الملابس. يلا تعالوا وياي هنا. وش تريد وشنو يعجبك اشتري. أوكي. اي ملابس تعجبك؟ أوكي لسه. يلا أنا اشتريت ملابس بس أروح أبدلهم هنا وأجي. يلا بدلهن واني راح ادفع فلوس. أوكي. يلا يلا إيه لسه أبدل. يلا هاكم فلوس هاكم. ما يهمني، أنا عندي هواي فلوس وش قد ما تريدون أخذوا. المهم نساعدها. هل قد كافي؟ يلا خليني أنتظر، أكيد راح يطلع كلش حلو ومرتب. واو شنو هذا الجمال. وأنا دفعت كل الفلوس اللي عندي. يلا هسه خلينا نطلع من هنا. تعال اخذك للسوبر ماركت واشتري كل شي تريده، كل الاكل اللي انت تحبه. يلا تعال وراي. يلا وراي. عندنا السوبر ماركت. يلا هسه راح اشتري لك كل الاكل اللي عجبك واللي انت تريده، وما راح اخلي بنفسك اي شيء، لانه اني احب الخير واحب اساعد الناس، واني انقهرت عليك كلش هوايه، وانت حباب وطيب تستاهل اشتري لك كل شيء. أوكي. يلا واو. يلا شنو الدنيا يعجبك تاكل؟ يلا يعجبني آكل أريد جبس. هاي كل الفلوس. يلا تعال خلينا نطلع من هنا. أوكي. اكو احد يصيح علي. اني دا اسمع صوت. لحظة اني دا اسمع صوت. لحظة وينك انت؟ اريد اعطيك هاي الفلوس قبل لا اروح على هذا الصوت. هاي الفلوس اريدك تشتري بيها كلها بيت كبير كلش وتعيش بيه طول حياتك وتضم الباقي من الفلوس. اوكي؟ هاي كافي الفلوس؟ إيه كافي. يلا خليني اروح هسه. تعال وياي خلينا نشوف هذا الصوت اللي دا يجي من البحر يصيح علي شنو. أوكي. صوت بعيد من البحر دا يجي ودا يصيح علي. إيه. من هذا البحر اللي صار عالصوت؟ وهاي وصلنا هنا. خلينا نشوف شنو هذا الصوت القوي اللي دا يصيح علي. جدو اهلا جدو، شلونك جدو حبيبي؟ اني اسفة واعتذر جدا من اللي سويته. اني غلطت وطلعت من البحر، ما كان المفروض اطلع من البحر بس غلطت بعد. شنو اسوي؟ اعذرني. لا عادي بنتي، انتو موضوعك الفقير وانا سامحتك. يلا تعالي دخلي للبحر. يعني هسه اقدر ارجع للبحر جدو صدق؟ ايه عادي. شكرا جدو، اني احبك هواي. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. اني راح ارجع للبحر. واو الحمد لله، اني رجعت حورية بحر وتغيرت حياتي ورجعت مرتاحة بيها. الحمد لله الحمد لله، قدرت ارجع ويا عائلتي ويا اهلي. واحنا استفادينا من هاي القصة لازم نسمع كلام اهلنا وكلام جدو وكلام بيبي، وما نغلط ابدا وننفذ كل شيء